Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير عم تشوفوا فيديو اليوم. قبل ما نبلش فيديو اليوم نحب نعيد عليكم يكون رمضان كريم، كل عام وانتم بألف ألف خير ان شاء الله. وينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية يا رب. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد، واليوم الفيديو أنا كثير متحمسة له صراحة، وأنا كمان ومن هلا كتير عم متحمسة. بضحك. رح نضحك جدا. حضرنا له قبل ما نفتح الفيديو. فكرة الفيديو رح تكون انه ديالا، انا وديالا محضرين 5 كلمات وجمل بالالماني وخمس كلمات وجمل كمان بالعربي. رح 5 ولا 3؟ 5. عن جد؟ ايه. أنا حضرت بس 3. انا حضرت 6. يلا. انا رح اقلها لديالا وهي حاطه سماعات على اذنها، فهي لازم تحزر الكلام اللي انا سجلته هون، يعني رح يكونوا كتير صعبين، هي لازم تحزرهم. اذا ما حزرتهم رح تخسر كمان نفس الشيء. فاذا ما فهمتوا كيف رح تكون فكرة اللعبة خليكم بالفيديو رح تشوفوه، رح يكون كتير فيديو حلو عن ومسلي. جد. طبعا نحن هلا عم نصور لكم الفيديو، رح يقدم بعد شوي. حبينا نصور لكم اياه بما انه صار زمان ما صورنا هيك تحديات على القناة، فراجعين بهي التحديات. فهلا خلينا نبلش. Let's go. هلا رح بلش، ديالا رح تحزرنا حتى. حنحط كمان مؤقت. يلا. هلا عم تسمعي؟ لساتها عم تسمع حدا. لساتني عم بسمع. Okay. والله ما بسمع. ما عم تسمعي؟ لا. طب كيف هلا سمعتي؟ حنبدأ بأول كلمة. هلا حعير. اسمعي. مصمم. بس مصمم. Deutsch. عربي. مصمم. متم. الكلمة هي مصمم أزياء. شو؟ مصمم. مسمم. مصمم. مين بدها تسمم؟ مين بدها تسمم؟ مصمم. مسمم. أزياء. قولي الجملة كلها. مصمم أزياء. مصمم. على فكرة هلا خلص، هلا خلص الوقت. ايه حزرتها، حزرتها قبل ما يدق، يعني قبل ما يصير منبه. مصمم أزياء. مصمم. هلا الكلمة الثانية. الكلمة الثانية هي ساحر. حنكتب لكم اياها هون. ساحر. ساحر. سائح. سالي. لا ساحر. ساحر. بس ما عم بقول، ما عم حركة، حركة تمك. ساحر. حركة تمك. ساحر. إيه. ساحر. سا سا. ما عم تحركي الشوافة. سا سا. ما الكلمة ما في، ما فيني حرك شوي فيها. صار وقت. ساحر. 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 لا الكلمة الثالثة، أنا ما عندي غير 3 كلمات، فحقول لك إياهم أنا. جايز الكلمة الثالثة هي جملة مو كلمة، 6 كلمات. هي لا تؤجل عمل اليوم إلى غد. هيك رح تكون كتير صعبة، فأنا هيك ما حسهلها، يعني حنطق لها إياها غشتش. Okay يلا. لا. لا. تيكون على لا. لا. ايه تؤجل. تؤجل. بس تؤجل. So schnell. عربي. عربي. لا تؤجل. لا تؤجل. لا تؤجل. بس لا تؤجل. لا تؤجل عمل. عمل اليوم. الغد. Oh my God، كيف قدرتي؟ عم تسمعي ولا بس؟ بس انا كثير على فكرة سهلت لك اياها. طبعا صعبة. بس كثير سهلت لك اياها، انت انطقيهم يعني. هلا انا اطقطق. Okay بس انا حزرت كلمتين من أصل 3. 3. رح حزرها 3 كلمات لشوف اذا بتحزر قد ايه رح تحزر منهم. قد ايه كم كلمة؟ اللي انا حزرت كلمتين، فاللي بيجمع نقاط اكثر هو اللي يروح بالاخر. Okay يلا. بالاخير ننتقل، صار دوري. اول كلمة هي صعبة. جيولوجيا. جيولوجيا. جوز. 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 جوز كرضاعي. والله هيك. Oh my God، جوز خرطة. والله حالي ما عم تلفظن منيح يا guys. على فكرة عندنا 40 ثانية مرتين بدي مرتين. كلمة. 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 بس جيولوجيا. جو في جو ايه. يلا. جيولوجيا. جيولوجيا. جو جور جيم جيم جر. جيولوجيا. جو وليا دوخة فظيعة على السريع. جيولوجيا. جور جورج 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 بلد. جورجيا جورجيا. جيولوجيا English. جيولوجيا. جورجيا جورجيا. جو جو. طب اعملي ضخمة، اعمليها. جيولوجيا. جيولوجيا جيولوجيا جيولوجيا. شو هي جيولوجيا؟ تكنولوجيا. انا اول شيء على جورج قرضاحي. شو هي الجيولوجيا؟ جيولوجيا. الكلمة الثانية هي عجقة. عجقة. شاحنة. شو شاحنة؟ عجقة. والله ما عم ترصي يا منيح. شو هيك عادي عم تعملي هيك؟ عجقة عجقة عجقة. هالمرة عن جد تكنولوجيا، ما كانت هالمرة تكنولوجيا. ما خلص الوقت. شو؟ عجقة. هلا شو عم تنقلي شغلات عجقة؟ شاحنة. عجقة وشاحنة؟ ولي عجقة. لا والله ما عم تسهلين علي. okay صار كلمتين ما حزرتيهم مو؟ لا. okay guys الكلمة الثانية هلا. والله حدا عم تصاحبهم. شو هي عجقة؟ كيف بدي هي عجة؟ أنا فكرت عجة. سهلت عليها ولا وسهلت عليها، عم قلها لا، هي عم تقول لي على التكنولوجيا مدري. بس هلا رح اقول لها مثل قديم، جملة من ست جملة وليه ست كلمات يا okay. سلام. سهلة. ناقص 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 ناقص. شو؟ ناقص ناقص ناقص. مرجوحة مرجوحة. ناقص صورة. ناقص للجوحة للجوحة مرجوحة ولا مرجوحة. شو هي مرجوحة؟ طيب ناقص للجوحة ناقص للجوحة. يا كبري ناقص مرجوحة مرجوحة ولا أول مرة صح؟ ناقص مرجوحة مرجوحة ولا أول مرة صح؟ واخيرا ديالا حزرت شيء. عرفت عرفت على فكرة من الناقص والمرجوحة. okay فديالا حزرت كلمة واحدة، يعني جملة واحدة، كلمة واحدة من ثلاثة، وانا حزرت اثنين من اصل ثلاثة. فهلا خلينا ننتقل على الالماني. عجز الالمان رح يكون عجز هالكلمة. عن جد يا قولي هذا هذا على فكرة ما حنقدر تحزري إيه. لانه ما فاي شيء اي شيء رح نقوله مثلا رح نترجم لكم اياه تحت. هلا دوري وبعدين دور ديالا. guys خلينا نبلش هلا. اول كلمة ححطها هون حتكون gruselig، يعني مرعب او مخيف. يوغا. لا يوغا يوغا هون يوغا. بس يوني يون. بس شو نيو دلهي. شو الكلمة؟ شو الكلمة؟ شو gruselig؟ Gruselig. بس Gruselig. كان عاملك gruselig. كانت gruselig، هي ما صارت. عاملك gruselig. كلمات اللي انا سويت لها اياها بس اصعب. Das war's. Fashion. باشي. باشي هي الكلمة يعني غسل الغسيل. فشك بس باشين. ايه باشنج. وش بس وش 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 باشن. صح وش باشن. ربحنا. ربحت. يخلص هي كان حيخلص الوقت. الكلمة الثالثة هي Logopäd، حتكون هون. Nochmal. Logopäd. كل ما بيدا. لوغوبيدا. لوغوبيدا. رومانيا. لوغو بيدا. لوبك. لوجو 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 لوجو. لوج. لبندش. لوجو لبندش. خلاص مو لوجو لبندش. لوجو فغشش لوجو بس. تحزري. شو؟ لوجو بيدا. لوجو عم تقلي لبك. بس حضرت وحدة، يعني هلا صار معي أنا 4 نقط، مو؟ ايه. هلا صار معي أنا 4 نقط. هدول ديانا خليها تحزر الكلمات اللي أنا جهزت لها إياها. الكلمة الأولى رح تكون Aufmerksamkeit. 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 Auf نسينا على نعيط. Aufmerksamkeit. Auf auf Aufmerksam Aufmerksamkeit. Aufmerksamkeit صح؟ صح. صح. تحسي معي عن جد؟ صح، هي أول كلمة. هي الكلمة رح تكون كتير صعبة ورح تحكيها، هي régisseur. تونس. Régisseur. Régisseur. تو. Régisseur. سحور. سحور. Régisseur. Régisseur. Sonne. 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 Guys، هون régisseur، هون Sonne. Régisseur. Régisseur. Technologie. Régisseur. Régisseur. فظيع. Stopp. Stopp. Was denkst du شو كان؟ حلبة. Régisseur. انا عامل لك technologie. Guys، الكلمة الأخيرة رح تكون Rhythmus. Rhythmus. Hund. Guys، عم نوصل عير. يا الله. طب شو؟ Rhythm. Rhythm. Rhythmus. Loose powder. ما شو؟ Rhythmus. Rhythmus. Homo homo. Rhythmus. هو حمو حلبة. حلا والله ما بتلفظها. Rhythmus. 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 ها فيها حمص. قلت لي hummus. خلص الوقت. حلبتنا عين بس عين. هو خلص الوقت، بس انا رح اعطيها. Okay. بس انا حاعطيها فرصة ثانية. Rhythmus. عرفت. Octopus. Octopus اخطبوط. No. طيب شو؟ Octopus. فرصة. Rhythmus. Rhythmus. حلا يا الله، ليه بتعرفوا شو كل شيء تبين له Rhythmus. مثل régisseur سحور. Oh my God، ضحكنا كثير بالفيديو. انا لسه عندي كلمات، بس ديانا خلصوا كلماتها. حابين نسوي لكم جزء ثاني من هي هذا الفيديو، فاكتبوا لنا بال comments تحت. عن جد انا وديانا، عن جد انا عن جد يا ولي، عن جد عن جد بس اكثر شيء ضحكت عليه وقت قالت لي نيون. يعني شو؟ Sonne. Rhythmus Sonne. يا عن جد، يعني عم نقول كلمات هي تكون هون وكلمات هون. فبالاخر guys، انا اللي ربحت يعني، وديانا هي اللي خسرت. اذا حابين نسوي لكم جزء ثاني من هذا الفيديو، اكتبوا لنا تحت بال comments، وكمان بعتوا لي على الانستغرام الكلمات او الجمل اللي حابين انا اقولها بالفيديو الجاي، وابعتوا لي ديانا كمان، رح احط اسمائنا على الشاشه. اكتبوا لنا بال comments اذا عجبكم الفيديو، وبتمنى لكم رمضان كريم. بنحبكم كثير، واستنونا فيديو جديد. ان شاء الله. فلهون بيكون خلص الفيديو تبع اليوم. مثل ما قلت لكم حلقتكم جزء ثاني، اكتبوا لنا كمان هيك الكلمات اللي بدنا ننقلهم لبعض. اتمنى يكون عجبكم وحبيتوه وانبسطتوا معنا كثير كثير، انبسطنا انا وديانا. عن جد والله عن جد شو ضحكنا بهالفيديو. كثير كثير انبسطنا. فكمان انتم اكتبوا لنا بال comments عجبكم الفيديو وتحبوا هيك يعني سلسله من فيديوهات او هيك نوع من الفيديوهات، اكتبوا لنا بال comments تحت. تابعونا على الانستغرام مثل ما قلت لكم، تيك توك رح احط لكم اسمائنا على الشاشه. وبس لهون بيكون انتهى الفيديو. بتمنى يكون عجبكم وحبيتوه، ونشوفكم ان شاء الله بالفيديو الجاي. سلام.